حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. دخل الأمير شافها قال ليش هذا؟ مين المسؤول؟ حنا يمكن كأعضاء مجلس وكفريق عامل وكذا يعني صدمنا في البداية، لأننا مرة ثانية كنا نعتقد أن وصلنا يعني القمة، ما عاد في شيء وراء هذا. السعودية وضمن رؤية 2030 أعلنت عن عدد من المشاريع السياحية العملاقة، وكل مشروع من هذه المشاريع كان يعلن تصاميمه تباعاً، مثل ما شفنا في تصاميم كورال بلوم الجزيرة الرئيسية في مشروع البحر الأحمر فبراير 2021. بعدها شفنا تصاميم ذا لاين في مشروع نيوم يوليو 2022، وهكذا استمرت الإعلانات عن تصاميم تتسم بأنها متفردة وغير تقليدية. وهذا مبدأ أخذته السعودية في بناء كل مشاريعها المستقبلية، مو بس المشاريع الكبرى، وطبقت هذا المبدأ بكل حزم تحت شعار لا للتقليد، لأننا نستحق إبداع جديد خاص فينا. قبل ما أصير في الدولة كنت في رجل أعمال، وتم الاتصال بي من قبل صندوق النقد العامة وقالوا لي أنه نبغاك تكون معنا في لجنة تأسيسية تنظر في مشروع اقتصادي مهم لمدينة جدة، وأنه فلسفة جديدة للمشاريع، تؤسس لجنة تدرس المشاريع، فيها رجال أعمال، فيها استشاريين، وإذا أصبح المشروع مجدي اقتصاديا أو اجتماعيا وأنه يحدد أهداف الرؤية يعتمد ويأسس له شركة، ومن ثم يطرح وينفذ. من حسن حظي أنا انتقلت من اللجنة التأسيسية إلى الشركة، وقبل ما تتأسس الشركة كان عدة اجتماعات وتقديم وتحضير، ويترأس المجلس سيدي سمو الأمير محمد. عملنا عدة عروض لسموه ما عجبته. في آخر عرض في الحقيقة عملنا مجهود أكبر، لكن لم يكن بالطموح اللي يتمناه أو يتأمل منه سمو الأمير محمد. وأنا حبيت أشارك وقلت له طال عمرك احنا بنبغى نسوي مشروع زي المدينة الفلانية في أوروبا، يعني طالع فيها كذا. قال لي هذا طموحك؟ احنا وطن طموح، نتمنى يكون كل شيء جديد، إبداع، ما نبغى تقليد. وبعدين في الاجتماع القادم انحلت اللجنة، وطبعا أنا انصدمت لأن هذه أول تجربة لي في تحت قيادة سموه، وطلعت من اللجنة. لكني الحمد لله فوجئت بعدين أنه تم الاتصال وأنه أنا في اللجنة، وتجربة جيدة. He didn't want us to copy anybody else. He wanted to create something that was unique, that has never been seen before in the world, and something that would be instantly recognizable as Saudi Arabia. So the minute you stepped off the plane and you arrived at our resorts, you would know you were in Saudi Arabia. So you wouldn't confuse it with the Maldives or Dubai or anywhere else. It had to be quintessentially Saudi Arabia. And that's what we've worked very hard since that initial meeting to try to deliver. في مشروع السودة الأمير يقول إن التراث تراث عسير، من الطراز العمراني اللي فيها الفن اللي فيها، الأكل اللي فيها، هو العنصر الاستراتيجي الأهم في مشروع السودة. وبالفعل سوينا احنا مسابقة عمرانية اللي أخذنا فيها البنش مارك العالمي في الطراز المعماري اللي يكون في مشاريع الجبال العالية شاهقة الارتفاع. وأعطيوا كل المصممين العنان في استلهام الأفكار والمخططات المكانية والعمرانية لي، وجابوا أفكار عالمية. دخل الأمير شافها قال ليش هذا؟ مين المسؤول؟ طبعا احنا كلنا مسؤولين مجلس إدارة، ان كلنا شفنا الموضوع قلنا اشكالها جميلة وحلوة. قال هذا مو بصحيح. ليه الزائر العالمي يجيك وعنده كل الأمثلة هذه في أوروبا وأمريكا؟ قوتك الاستراتيجية اليوم في عسير
اللي ما أحد يقدر يقلدك فيها. الجبال موجودة في كل أنحاء العالم. قوتك الاستراتيجية في عسير هو الطراز العمراني وثقافة أهل عسير بكل ما تعنيه هذه كلمة ثقافة من معنى، من أكل لرسم لفن لحتى عادات وتقاليد. فلذلك هذا غير مقبول. عندكم 3 أيام ترجعوا لي بمخطة كيف تصحوا هذا الوضع وترجعوا لإعادة الاحتفاء بثقافة عسير. اللي صار في السودة صار في عدة مشاريع أخرى في أنحاء المملكة. على سبيل المثال كورال بلوم اللي ذكرناه في مقدمة الحلقة هو مشروع يضم 11 منتجع وفندق، صممت جميعها من طابق واحد وتظهر على شكل شعب مرجانية مندمجة مع الكثبان الرملية في البحر الأحمر. هذه التصاميم الجميلة ما جت من أول محاولة، كان في خيبة أمل وإخفاق لما تم عرضها لأول مرة. تعالوا نسمع الحكاية. Well, obviously, that was an interesting process that we went through. I think, we had signed off on a notional master plan, which was very much about the layouts of where buildings would be. And, we went away and we worked with some of the best architects in the world to design the master plan for Shureira and actually to design the assets. In fact, we were designing 9 hotels, and a lot of what you would expect to find in a resort destination that is going to be the hub of the whole of the Red Sea. And I remember being quite excited about it because we'd produced some beautiful designs and we had a video. And I remember we had a one-to-one session with His Royal Highness where I sat with him and presented the scheme. I played the video, and quite honestly, I was expecting that he would be ecstatic with the outcome and the result. And actually, he was disappointed. He was unhappy with, he said it was good, which is great, but for us and for His Royal Highness, good isn't good enough. We needed to go beyond good. We needed to become exceptional. And I think we probably, if I'm honest, we failed in delivering the key objective from the very beginning, which was what made this, what made Shureira different, what made it uniquely Saudi Arabian. And I guess we probably didn't make that mark. And he wasn't angry. Clearly, he wasn't thrilled with what we ultimately arrived at. But we had a nice conversation, to discuss what aspects he liked, what he didn't like, so that I could reflect on what he'd said and go back to the drawing board with my team to come back with something different, something better, something unique. And that's in fact what we did. We went away, as I said, initially, if I'm honest, again, the team was shocked because, so much work had gone into this, months of work, months of preparation. So it was a bit deflating, but we basically picked everybody up and said, look, we've been given a challenge. Let's really try to do something different. So we went back to the drawing board. We launched a competition where we invited some of the best architects in the world. And instead of being prescriptive and telling them exactly what we wanted, we actually challenged them. We said we wanted this place to be different to anywhere else in the world. We want it to be Saudi Arabia. We want people to recognize Saudi Arabia the minute they come to this destination and think outside the box. And the result of all that culminated in Coral Bloom. Coral Bloom is a game changer. It's like no other resort in the world. It will become instantly recognizable as being part of Saudi Arabia. So through his, pushing us, we've actually accomplished something far greater than what we had originally done. I think what we originally done would have worked, it would have been successful, but I think he's taken us to a new level. And I think it's really credit to him and his, not accepting good as being enough. We needed to do better, and we did. هذه القصة اللي حكاها الرئيس التنفيذي لشركة البحر الأحمر الدولية كان في قصص مشابهة لها تخص مشاريع متعددة في مدينة الرياض. لأن المبدأ واحد، لا للتقليد، نريد إبداع خاص فينا. ووصلنا اليوم الاجتماع كنا كلنا كأعضاء واثقين من المخرج اللي بيعرض، ما هو لسبب، لأن اجتهدنا قدر المستطاع
جبنا أفضل الشركات العالمية، أخذ عدة دورات لين وصل للنضج هذا. استشرنا سوينا لجان استشارية وأخذنا رأي خبراء وسوينا كل ما يمكن الوصول له. وصلنا في الأخير لتصور كنا نعتقد أن هذا هو يعني الحل الوحيد لهالمشروع. وصلنا يوم الاجتماع، ناقشنا البنود الأولية اللي كانت يعني روتينية أكثر، إدارية وتنظيمية وكذا، ووصلنا لزبدة الاجتماع اللي هو الموضوع هذا. بدأ العرض، الاستشاري عرض، المسؤولين عرضوا لسمو ولي العهد. سبحان الله وضح في ملامح وجهه أنه ما كان راضي عن العرض. يوم خلصوا من السكشن هذا أو من الفقرة هذه، مباشرة داخل سمو ولي العهد وقال ترى هذا اللي عرض غير مقبول بتاتا بتاتا. حنا يمكن كأعضاء مجلس وكفريق عامل وكذا يعني صدمنا في البداية، لأننا مرة ثانية كنا نعتقد أن وصلنا يعني القمة، ما عاد في شيء وراء هذا. فاستفسر معرفة هذا الرشيد أنه وش المشكلة طال عمرك، يعني وش اللي ما هو بعاجبك، ليش غير مقبول؟ وقال الاستشاري بدأ يشرح أن هذا المشروع مشروع رائد ونسوي كذا ونسوي كذا، وهذا المشروع معمول مثله في كذا ومعمول مثله في كذا. وقفنا الأمير، حين وقفنا على كل شيء وصلنا الفكرة الأهم، أن هذا المشروع رائد على مستوى العالم وعمله بعض الدول. قال فهد، إذا تعرف أن السعودية اليوم لا تقبل التقليد، هذه الفكرة غير مقبولة، وأبغاك في الاجتماع القادم تعطيني 3 أفكار وتصورات رائدة، بمعنى رائدة ليس لها مثيل في العالم. كان تحفظه أن اللي قاعد يصير في المشروع صح أن أفضل الشركات العالمية، صح أن 5 ستار، وصح أن كذا، لكن ترى احنا في مدينة الرياض، ما احنا في لندن ولا احنا في باريس ولا احنا في نيويورك، احنا في مدينة الرياض. أنا أبغى مشروع أول ما أشوفه أعرف إنه في مدينة الرياض، أبغى شيء ينبع من المدينة، ما أبغى شيء يعني مختلف تماما. كثير من الزملاء يومها خصوصا اللي عملوا واجتمعوا واشتغلوا على العرض، الحقيقة يعني كان جاهم جزء يعني نوع من الإحباط. فأنا اجتمعت معهم بعدها وقلت لهم كيف؟ ليه محبطين؟ قالوا احنا حاولنا نقدم اللي عندنا وكيف قدمنا الأحسن في العالم وكيف. فقلت لهم لا بالعكس، أنت اليوم كبروفيشنال، كرجل أو كامرأة تعملون على مشروع هام بهذا الشكل في يعني عاصمة المملكة العربية السعودية، ولي الأمر يقول لك أحلم وابتكر واطلع بشيء جديد غير موجود في العالم. تزعل ليه؟ هي فرصة تكاد لا تتكرر في حياتك المهنية. بالفعل شافوها كذا، واليوم نعمل على إن شاء الله 3 أفكار و3 تصورات نقدمها بإذن الله تكون رائدة على مستوى العالم. Someone can make a mistake. Thank God, not DGDA. But I have been in meetings sometimes with consultants to make a mistake to disrespect the Crown Prince's time by lack of preparation or lack of studying. Because if you go into a meeting with him, he's going to be the best prepared. And if he's going to give you his time, he expects you to be prepared, right? So, you know, one day I'm in a meeting and a big visual comes up on an urban landscape in which to talk about street movement, how the city of Siena moves, or Florence, or Marrakesh, versus a more chaotic urban city of like Cairo. The Crown Prince is extremely conscious of this, right? And there was a domed mosque that wasn't a Saudi dome. And he said to the consultants, like, there's thousands of buildings. That dome is not a Saudi dome. And instead of the consulting saying, well, this is meant for urban layout, we will take it out immediately, but thank you for bringing that to our attention. The consultant was a bit dismissive and said, well, it doesn't really matter because it's meant for urban layout. And the Crown Prince said, it doesn't matter? Might I remind you, this is the Kingdom of Saudi Arabia. Everything matters. And he stood up and he said, it's obvious to me that you're not prepared. When you're prepared, come back. And he left. Very polite, but very strict. جميل أن السعودية تستقطب أهم الخبرات العالمية في العمارة والتصميم، وقرار ذكي وحكيم
الاستفادة من أفضل الممارسات العالمية، لكن المهم أن نبني بهذه الخبرات ما يناسبنا بهويتنا بثقافتنا، ولا نستنسخ ونقلد تجارب الآخرين، لأن المقلد مهما أبدع سيظل مقلد. في السياحة وفي البيئة مشروع جزر البحر الأحمر، هل نحن نتحدث عن مالديف جديدة في السعودية؟ ما اعتقد انه في سايح يبغى يروح الكوبي. احنا المفروض نقدم شيء جديد، فكان جزء مثلا من العمل في مشاريع اللي تقع في البحر الاحمر انه وش الدي ان اي حقنا اللي نحتاج ان نقدمه. لازم نقدم ثيم جديد، خدمه جديده مختلفه، لكي يعني السايح يندفع انه يطلع على هذه الثقافه المختلفه عننا في البحر الاحمر. فقسمت المشاريع ما بين مشاريع اوثنتيك قائمه على طراز معماري حجازي، او طراز معماري من تبوك، او طراز معماري من جيزان او عسير، وبعض المشاريع قدمت على طراز مبتكر يترجم شكل البحر الاحمر مثل ما اعلن عنه في مشروع البحر الاحمر والتصاميم اللي اعلنت عنها في ذلك الوقت.